قالوا حجر لا تزد بعد الشرب بالعين، اكيد هيدي مش عالري عدو، خليها معلش خليها عدو. قالوا حجر لا تزد بعد الشرب بالعين، ولا تمنع طالب المعروف بالعين. حجر حجر لا تزد بعد الشرب بالعين، ولا تمنع طالب المعروف بالعين. قالوا لا تستصغر، لا تستصغر حدا من الناس بالعين، الحرش بيولعوا عود الصغاير. يا نار قلبي يا نار قلبي يا نار قلبي، يا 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 شكرا، يسلم هالصوت. نجوى، كنا عم نحكي بالاصدقاء، بنضلنا مع الاصدقاء. كم صديق عندك اليوم؟ صديق وصديقه، يعني رفقات المدرسة. بعدهم هن رفق، بس من الوسط الفني. من الوسط الفني. طب من حدا بيرافقك باعمالك، ما في اصدقاء؟ باصدقاء بيرافقني باعمالي، بس مش فنان، يعني اهلي اللي بيرافقوني، عائلتي اللي بترافقني، حدا مقرب مني. بس في صديق عزيز على قلبك، يعني ما بيغني هو، بس حب الليلة يفاجئك ويغني، شو رأيك ويغني؟ نسمع؟